ما فهمتش علاش ديما بالصدفة النساء هما الضحايا اذا كان باش تصير اي حاجة اجراءات امنية. ما مشكلة كان باش نوليو نعملوا قرارات اللي تحد من حريات العباد على خاطر ال sécurité، نجم يصيروا حاجات اخرين ما اخطر، معناتها اللي تحد من حريات الافراد. عندهم الحق يمنعوا على الشيء اللي نشوفوا فيه، بصراحة عندهم الحق خليه يمنعوا، ما في الاخر تبقى حرية شخصية. مانيش لا ضد لا مع النقاب، يمنعوا هكا كانوا باش يعمل مشاكل يمنعوا، خاطر برشا عباد حتى للجوامع يدخلوا ولا حتى تلقى الحمام وتلقى رجل عامل نقاب. la sécurité نتاعنا معناتها اذا كان هي باش عبد باش يلبس نقاب انت ما تنجمش تشوفه، اما احنا انا موجودين قدامك انت تنجم تشوفني وانا ما نجمش نعرف العبد هذاك شنو، donc عادي معناها انه يكون ممنوع على الاقل في الاماكن العمومية. بالنسبة لي ما لازمش نضحيو بشوية من الحرية على خاطر شوية امان، معناها خاطر على حساب هكاك زاد نجموا اي نهارات اخرين نقولوا ما لا نحيو الحجاب. وما فهمتش علاش ديما بالصدفة النساء هما الضحايا اذا كان باش تصير اي حاجة اجراءات امنية معناها.